حادثة مأساوية بتهز محافظة سوهاج لطفلتين كانوا بيلعبوا قدام التلفزيون في أمان تام، لكن لحظة إهمال بسيطة قلبت كل شيء لكارثة. يا ترى إيه هي الكارثة دي؟ تعالوا نشوف مع بعض. تخيلوا معايا كده إن بيت يكون هادي جدا وضحك الأطفال مالي المكان، وفجأة لحظة واحدة بس تقلب كل حاجة لمأساة. جريمة حصلت مش بسبب كره ولا انتقام، لكن بسبب إهمال بسيط كان ثمنه حياة. بداية القصة في محافظة سوهاج وداخل شقة بسيطة، كانت أم قاعدة مع بناتها قدام التلفزيون في الصالة. كانوا بنتين، الكبيرة عندها 14 سنة والصغيرة عندها 6 سنين. كانوا بيلعبوا ويضحكوا والدنيا شكلها طبيعي جدا. الأم قاعدة جنبهم وبتقطع الخضار عشان تحضر لهم الغدا. بعد ما خلصت تقطيع الخضار قامت شايلة الطبق ودخلت المطبخ عشان تكمل تحضير الغدا، لكن نسيت حاجة صغيرة جدا. السكينة كانت لسه في الصالة. الطفلة الصغيرة وهي بتلعب مسكت السكينة على إنها لعبة، وفجأة وبدون وعي قامت ضربة أختها الكبيرة في بطنها. ثواني معدودة والضحك اتحول لصريخ وعياط والبيت كله اتقلب. طبعا الأم جريت بسرعة، حاولت تنقذ بنتها الكبيرة اللي عندها 14 سنة، لكن للأسف الإصابة كانت قتلة، والبنت الكبيرة فرقت الحياة في الحال. بعدها وعلى الفور المباحث حضرت وتم التحقيق مع الأم والأب، وبعد التحقيقات اتأكدوا إن اللي حصل كان حادث مأساوي بسبب إهمال غير مقصود، لكن نتيجته كانت كارثة حقيقية. بالنسبة للطفلة صغيرة 6 سنين، القانون في مصر يا جماعة ما بيحاسبش الطفل جنائيا في السن ده لأنها مش مدركة نتيجة أفعالها، فبالتالي ما فيش عقوبة عليها وبتفضل تحت رعاية أسرتها. أما الأم بيتم التحقيق معاها عشان يشوفوا هل في إهمال جسيم ولا لأ، وفي أغلب الحالات اللي زي دي لو ثبت إن اللي حصل حادث غير مقصود بيبقى أقصى حاجة تعهد أو تنبيه أو مساءلة بسيطة لو الإهمال كان واضح، لكن مفيش أحكام كبيرة لأنها مش جريمة متعمدة. في النهاية اللي حصل مش جريمة عادية، دي فجعة بسبب لحظة إهمال. طفلة فقدت أختها وأمها تفضل عايشة طول عمرها بتأنب نفسها. خلوا بالكم من أولادكم عشان الغلطة اللي بتعدي في ثانية ممكن تدفعوا تمنها عمر كامل. القصة ديت مش مجرد حادثة، دي رسالة لكل بيت. أي حاجة حادة زي سكينة، مقص، أدوات خطيرة لازم تبقى بعيد تماما عن إيد الأطفال. لحظة إهمال ممكن تدمر حياة كاملة. وفي النهاية قولوا لي رأيكم إيه؟ هل دي مجرد حادثة ولا إهمال يتحاسب عليه؟ وإيه أكبر حاجة ممكن نحمي بيها أطفالنا؟ وافتكروا دايما الأمان في التفاصيل الصغيرة.